السلام عليكم اصدقائي التلاميذ، مرحبا بكم في هذا الفيديو الجديده اللي خصناها الدرس التطبيقي لكيفيه اختيار لو بلان في لا برودكسيون اكريت. اولا وقبل كل شيء كنتمناو انكم تكونوا بصحه جيده وانكم تتبريباريو مزيان الامتحان الجهوي. ما تستريساوش، ما تقلقوش، كلشي غادي يدوز بخير وعلى خير ان شاء الله. اولا اللي بغينا نبينوه ولا بغينا نشرحوه هو كاين بعض الناس، بعض الناس كيقولوا لك علاش ما تدويش اودي بالفرنسيه في هاد لي فيديو هادي. حنا بكل بساطه الهدف ديالنا في هاد لا فيديو هادي هو اننا نقربوا لاكبر عدد ممكن ديال الناس، لاننا حنا قراب التلاميذ ديالنا وتنعرفوا مزيان المشاكل ديال التلاميذ ديالنا. وبزاف ديال التلاميذ ديالنا تيقولوا لنا ودي حنا كاع ما تنفهموا لو سوجي ديال لا برودكسيون اكريت، واش حنا غنمشيو ندويو معاهم وهما ما فاهمينش حتى المضمون ديال لا برودكسيون اكريت اللي تتحط لهم. الهدف الرئيسي ديالنا هو تبسيط المعلومه، لان المعلومه وقت ما كانت بسيطه، وقت ما التلاميذ كيفهموها، وقت ما كيطبقوها بواحد الطريقه اللي هي بسيطه. الهدف ديالنا هو انكم تربحوا النقاط وتعرفوا كيفاش تعاملوا ان شاء الله مع لا برودكسيون اكريت، حيت كلشي ساهل وكلشي بسيط، وان شاء الله توصلوا للاهداف ولي زوبجيكتيف ديالكم. الهدف من هاد لا فيديو هادي هي نديرو واحد التمرين تطبيقي لا فيديو اللي ديجا درناه ديال درس كيفيه اختيار لو بلون، كيفيه اختيار احسن بلون في لا برودكسيون اكريت. تو سامبلومون غادي نحاول نعطيكم دي سوجي، بزاف ديال لي سوجي، 10 ديال لي سوجي في لا برودكسيون اكريت، ونحاولوا نخدموا جميع شكون هو لو بلون ولا شنو هو احسن بلون ولا لي بلون اللي ممكن نستعملوهم ويكونوا جيدين بلا ما نخرجوا على الموضوع، واننا نقدروا نقنعوا بواسطتهم القارئ بشكل جيد. فوالا. غنمشيو لو سوجي الاول. لو سوجي الاول تيقول لنا certaines personnes aiment rester seules, d'autres au contraire aiment avoir de la compagnie, des amis. Et vous, que préférez-vous? Rédigez un texte dans lequel vous développez votre avis à l'aide d'arguments précis. هنا كما كتشوفوا عندنا certaines personnes كيقول لك بغينا نبقاو بوحدنا. D'autres au contraire يعني كاين deux parties aiment avoir de la compagnie. Et vous, que préférez-vous? وفي السؤال كاينه هنايا لا بريفيرونس. ça marche. بالنسبه لينا ملي قلنا لكم في الدرس السابق، ملي تيكون السؤال فيه لا بريفيرونس تيكون احسن بلون هو لو بلون كومباراتيف. مي بويسك هنايا ايضا كاين دو بارتي نقدروا نخدموا، يعني كاين واحد لا بارتي تتقول واحد الحاجه وواحد لا بارتي كونتر منها. نقدروا نخدموا اوسي لو بلون دياليكتيك ولا كونسيسيف. هنايا نقدروا نخدموا اون جلوبال سوا لو بلون كومباراتيف سوا دياليكتيك سوا كونسيسيف. غنمشيو لو سوجي الثاني. لو سوجي الثاني تيقول لنا il est temps que les parents arrêtent de décider à la place de leurs jeunes enfants, déclare un éducateur. Partagez-vous cette idée. Dans un texte d'une vingtaine de lignes, vous présenterez votre point de vue sur ce que devrait être le rapport parent-jeune en l'appuyant en moyen d'arguments pertinents et d'exemples précis. Très bien. هنا تيقول لنا بأن واحد l'éducateur قال il est temps que les parents arrêtent de décider à la place de leurs jeunes enfants. يعني أن الآباء خاصهم يتوقفوا على اتخاذ القرارات بلاصة الأطفال ديالهم ولا بلاصة الأطفال ديالهم الشبان. فوالا. هنايا بالنسبه لهاد لو بلون هذا هو واحد لو بلون اللي نقدو ما نذكرونش فيه لي دو بارتي، مي نقدو نستنتجو منه دو بارتي. يعني واحد لا بارتي تتقول وي خاصنا ناريتيو من اننا نتخذوا القرار بلاصه لي زونفون، ولا واحد لا بارتي اخرى اللي تقول لك لا اودي خاصنا ديما نتاخذوا القرار بلاصه لي زونفون ديالنا. هاد لو سوجي هذا من بين لي تيب ديال لي سوجي اللي فيهم ديسكوسيون بزاف، يعني تلقى واحد البارتي متفقه معها واحد البارتي ما متفقاش معها. تو سامبلومون غادي نقدروا نخدموا لو بلون دياليكتيك ولا لو بلون كونسيسيف، يعني غتكون عندنا واحد لا ديسكوسيون وهادو هما احسن بلون نقدروا نخدموهم في هاد لو تيب دو بلون. فوالا هاد لو تيب دو سوجي. كما قلنا غادي نخدموا بلو بلون دياليكتيك او كونسيسيف. très bien. غنمشيو لو سوجي 3. Vous avez certainement vu dans votre entourage des enfants trembler de peur devant leurs parents. A-t-on vraiment besoin de faire peur aux enfants pour les éduquer? Rédigez un texte argumentatif pour développer votre point de vue. كما كتشوفوا في هذا لو سوجي هذا تيطلبوا منا الرأي ديالنا على واحد لو كومبورتمون اللي هو انك شفتي في فوتر انتوراج بعض الاطفال ولا بعض الاباء اللي كيبداو يخدموا شويه ديال ولا تيخوفوا الاطفال ديالهم باش يربيهم. واش نتوما كيبان لكم انكم متفقين مع هذا لو سوجي ولا ما متفقينش مع؟ هنا تنستنتجوا ان ممكن نجبدوا دو بارتي.
غير هو ملي تنشوفوا اغلبيه ديال الناس الا قلتي لهم واش تنبداو نخلعوا الاطفال ديالهم اوجوردي، غيقول لك نو حنا ما متفقينش مع هذا القنت هذا. الاغلبيه مي كما كتشوفوا احيانا بارفوا ممكن اننا نخلعوا الاطفال ديالنا باش نيديكيوهم. دونك في هذه الحاله هذه اللي تيكون ممكن في بعض الحالات احسن بلون تنخدموا به هو لو بلون كونسيسيف باش تكون النص ديالنا متناسق بلي كويرون. دونك فوالا يكون النص ديالنا عنده واحد التناسق ويكون عنده واحد لي زارغيمون يكونوا مبنيين مزيان. دونك في هذه الحالات يكون لو بلون كونسيسيف هو لو بلون لو ميور. Donc le plan concessif, donc تنمشيو عاوتاني لو سوجي 4. donc تيقولوا لنا les jeunes d'aujourd'hui manquent de respect aux adultes et pensent avoir toujours raison. Partagez-vous cette opinion, développez votre point de vue en le justifiant à l'aide des arguments. تيقول لكم بان الشباب ديال اليوم كيفقدوا الاحترام للناس الكبار وكيعتقدوا ديما انهم على صواب. واش متفقين مع هاد لوبينيون ولا ما متفقينش معاها؟ دونك هنايا واحد لو سوجي اللي تيطلبوا منا لافي ديالنا على ان كومبورتمون. دونك تو سامبلومون نقدروا نجاوبوا وي انا متفق ولا نو انا ما متفقش. دونك كاين واحد البارتي غتتفق كاين واحد البارتي ما غتتفقش. دونك هنايا سي ان دونك كما كتشوفوا هنايا واخا داكشي الاغلبيه ديال هذا ما غاديش يقول لك بان الشبان خاصهم يضيعوا الاحترام ديالهم لي زادولت. دونك كما كتعرفوا بان هاد القضيه هذه ما ممكناش. دونك كاينه واحد البارتي اللي نقدروا نقولوا انها قليله بزاف اللي غادي تفكر بهاد القضيه هذه. دونك قلت لكم اللي تيكونوا لي زارغيمون ديال واحد البارتي كبر من لي زارغيمون ديال واحد لوطخ بارتي ولا لا بارتي الاخرى بريسكو نول. هنا اللي عندنا في هذا لو سوجي هذا تنقدروا نخدموا لو بلون دياليكتيك وتنعطيو لي زارغيمون سولون دوك الناس اللي غادي يتفقوا مع هذا لو مونك دو ريسبي. مي اوسي كاينه واحد الحاجه اللي غادي تقد تكون زوينه بزاف الا خدمنا بها هي لو بلون سامبل اللي تيتسمى لو بلون سامبل ريكيزيتوار. دونك فوالا. Donc, le sujet 5, donc on dit que les voisins aujourd'hui ne sont plus qu'ils étaient autrefois. Elle aidait les vieux, elle les veuves et se comportait bien avec les enfants. Aujourd'hui, chacun ne pense qu'à ses propres intérêts. Partagez-vous ce point de vue, développez votre réflexion, vous appuyant sur des arguments et des exemples précis. Donc في هذا لو سوجي هذا تيقول لك بان لي فوازان يعني الجيران ديال اليوم ne sont plus qu'ils étaient autrefois. ماشي بحال كما كانوا شحال هادي كانوا تيعاونوا لي فيو لي فوف الارامل et se comportent bien avec les enfants. كانوا تيتعاملوا مزيان مع لي زونفون. aujourd'hui كل واحد من هاد الجيران هادو تيشوف غير في راسو غير في المصالح ديالو واش نتوما متفقين ولا ما متفقينش. دونك هنايا ايضا واحد السؤال اللي تيطرحوا لنا الراي ديالنا على واحد لو كومبورتمون تيقول لنا واش نتوما متفقين معاه ولا ما متفقينش معاه. دونك غادي يكونوا عندنا دو بارتي سا مارش. دونك في هاد لو سوجي هذا كاينه اون جينيرال ديسكوسيون يعني غادي تلقى وحدين غايقولوا لك علاش الناس ديال اوجوردوي لي فوازان ديال اوجوردوي ماشي بحال شحال هادي، ولا كاين اللي يقولوا لك لا الناس ديال اوجوردوي ولا الجيران ديال اوجوردوي احسن من ديال شحال هادي. دونك كاينه واحد لا ديسكوسيون. دونك ملي تكون عندنا واحد لا ديسكوسيون والاطراف تقريبا غيكونوا متساويين في لي زافي ديالهم دونك تنخدموا لو بلون دياليكتيك او بيان لو بلون كونسيسيف. Donc le plan dialectique ou bien le plan concessif. Le sujet 6. Donc certains parents font des travaux à la place de leurs enfants, devoirs, exercices, chambre, lit. Et déjà un texte argumentatif dans lequel vous donnerez votre point de vue sur ce sujet-là. Donc كيقولوا لكم بأن بعض الآباء كيديروا الأعمال بلاصة les enfants ديالهم. يقول لك كتب لينا واحد لو تكست argumentatif اللي كتبين فيه votre point de vue sur ce sujet-là. Donc واش انت متفق مع هذا لو بوين هذا ولا ما متفقش مع هذا لو بوين هذا. دونك كيلا شفنا هذا لو سوجي هذا اغلبيه ديال الناس اوجوردوي غايقول لك مثلا غادي يقول لك ما خاصكش دير لي طرافو على بلاص ديال لي زونفون ديالك، خاصك تخليها وديه هو يدير. ولكن بارفوا ممكن انك دير لي دوفوار بلاصه منه. دونك كنقول لكم ملي تكون هذيك القضيه ديال بارفوا احسن بلون تنديرو هو لو بلون كونسيسيف. Donc, le sujet 7. De nos jours,
les jeunes préfèrent quitter leur maison familiale après leur mariage pour aller habiter ailleurs. Qu'en pensez-vous? Rédigez un texte dans lequel vous exprimez votre point de vue en l'illustrant par des exemples précis. Donc كيقول لكم في يومنا هذا الشباب تيفضلوا انهم يكيتيو يخرجوا من لا ميزون فاميليال، يعني من الدار ديال الاسره ديالهم من بعد لو مارياج ديالهم باش يمشيو يسكنوا في بلاصه اخرى. وكيقول لكم واش نتوما متفقين بهذا الشيء ولا ما متفقينش معاه. دونك هنايا كاين دو بارتي، ممكن اننا نستنتجو دو بارتي. وهذا وكما كتعرفوا بان هاد لو تيب ديال لي سوجي تيكون فيهم ديسكسيون بزاف، يعني شي وحدين يقول لك لا وي انا بغيت نجلس حدا الوالدين ديالي وكذا وكذا، وشي وحدين لا يقول لك لا خاصنا نمشيو نخرجوا ونسكنوا بوحدنا ايتترا. دونك في لا ديسكسيون بزاف. ملي تكون لا ديسكسيون بزاف والبارتي واحد عندها لا un peu égal à la partie 2 تنديرو le plan dialectique ou bien concessif. Donc voilà. Donc voilà, dialectique ou bien concessif. Donc, l'autre sujet, le sujet 8. Donc, il arrive que certains parents se disputent devant leurs enfants sans trop se soucier des conséquences de leurs actes. À partir de votre expérience personnelle, rédigez un texte argumentatif où vous montrez les effets de ces scènes de menace sur l'éducation des enfants et les relations familiales. تقول لكم بأنكم parfois كتشوفوا بأن بعض الآباء اللي كيضاربوا قدام الأبناء ديالهم وما كيردوش البال النتائج اللي تقد يترتب على ذلك. تيقول لك ابارتير دو فوتر اكسبيريونس بيرسونيل، عطينا واحد لو تيكست ارغيومونطاتيف واللي كتبين فيه لي زيفي، يعني النتائج ديال هاد التصرفات هادو في البيت وفي الاسره ايتترا. دونك هنايا تو سامبلومون تيعطيونا واحد لو فينومين اللي هو لا ديسبوت دوفون لي زونفون، وتيقولوا لنا ودي شنو هي لي زيفي، اولا بعباره اخرى شنو هي لي كونسيكونس ديال هاد الظاهره هادي في الاسره ديالنا وفي العلاقات الاسريه ديالنا. دونك هنايا تو سامبلومون تيسولونا على لي زيفي ولا لا لي كونسيكونس. دونك سي تو سامبلومون لو بلان اناليتيك. مي لو بلان اناليتيك ما غاديش نجبد فيه لي كوز لي كونسيكونس لي سوليوشن، غادي نهضر فيه غير على لي كونسيكونس لي زيفي. تو سامبلومون في الديفلوبمون غادي نهضر غير على لي زيفي. دونك فوالا، دونك نهضروا غير على لي زيفي في الديفلوبمون اي بوتيتر نقدروا ندخلوا اوسي في لا كونكلوزيون ولا نقدروا ندويو على كيلكو سوليوشن. دونك فوالا. دونك بالنسبه لو سوجي رقم 9، de nos jours certains hommes continuent à se marier avec plusieurs femmes. Partagez-vous ce comportement, rédigez un texte dans lequel vous exposerez votre point de vue justifié par des arguments précis. يعني يقول لكم بان اليوم كاين بزاف ديال الرجال اللي تيبغيو يتزوجوا مع بزاف ديال النساء. واش نتوما متفقين ولا ما متفقينش مع هذا لو سوجي هذا؟ دونك تو سامبلومون هذا لو سوجي من بين هذاك لي سوجي اللي فيهم بزاف ديال لا ديسكوسيون. يعني هاد القناه غايقول لك وي خاصنا نتزوجوا مع بزاف الناس مع بزاف النساء، وكاينين الاخرين اللي غيقول لك نو. دونك ملي تكون لا ديسكوسيون بزاف والبارتي واحد à peu près égal à la partie 2 les arguments, تنديروا le plan dialectique ou bien concessif. Donc voilà, كنديروا le plan dialectique ou bien concessif. Donc d'abord نمشيو le sujet 10. Donc dans la boîte à merveille d'Ahmed Sifri, Sidi Mohamed n'a pas d'amis. En ce qui te concerne, es-tu de ces jeunes qui pensent qu'il est important d'avoir des amis, ou au contraire de ceux qui pensent qu'avoir des amis est une source de problèmes? Dans ton point de vue, en le justifiant par des arguments de ton choix. يعني تيقول لكم انا في لابواط ميرفي سيدي محمد ما عندوش لي زامي. قال لك نتايا واش من هذوك الناس اللي تيفضلوا انه ما يكونش عندهم دي زامي، ولا ان يكون عندك دي زامي، ولا واش الا كانوا عندك دي زامي سي اون سورس دو بروبليم. دونك قال لك كتب لنا واحد لو تكست فين كتبين لنا الاختيار ديالك دونك او الراي ديالك الخاص. دونك في هذا لو سوجي هذا دونك هنايا كما كتلاحظوا كاين جوج ديال الحوايج، يعني بحال تندير واحد المقارنه بين انه يكون عندك دي زامي وانك تعيش سول. دونك ملي تكون واحد ان سورت ديال المقارنه بين الاختيار ديالك نتايا وتتبدل وتعطينا لو بوين دو في ولا بريفيرونس ديالك نتايا، دونك نقدروا نديروا لو بلان كومباراتيف، وسي نقدروا نديروا لو بلان دياليكتيك بحيث اننا غادي نذكروا لي زارغيمون ديال انك تكون افيك دي زامي ولا انك تكون سون دي زامي، ومن بعد كتخرج بلا سانتيز وتتعطي الراي ديالك الشخصي والاختيار ديالك الشخصي. دونك فوالا مي شيرز ايتيديون، كنتمنى انكم استفدتوا معنا في هذا الدرس هذا الشيق والجميل، وكنتمنوا انكم ترينيو بلوس على هذا لي تيب ديكزيرسيس، حيت الا اختاريتي الموضوع اختاريتي لو بلان مزيان في لو سوجي غادي تربح نقاط مزيان، وغادي يولي التكست ديالك مقنع. يعني ماشي ديما غير تقرا التكست تضرب عليه بسامبل، ماشي غير تقرا التكست
ضرب عليه بدياليكتيك. لا، فكر شويه، عطي واحد 5 مينوت باش تشوف لو بلون وتخرج لنا واحد لو بلون يكون زوين. دونك جو فو سويت ان تري تري بون كوراج، وان شاء الله في حلقه جديده.